السلام عليكم، مرحبا بكم اصدقائي مره اخرى في هذا نوفيل فيديو من سلسله دروس باك ليبر بالدارجه اللي كيقدمها لكم بالفرنسي. الموضوع ديالنا اليوم مميز جدا لانه كيشكل 10 النقاط في الامتحان ديال الجهوي ديال باك ليبر. انا بالضبط كنهضر على برودكسيون اكريت. الا كان الامتحان على 20 نقطه ف10 النقاط كلها هي كتجي غير من لا برودكسيون اكريت. هنا اصدقائي باش تحاولوا تحصلوا على 10 النقاط ديالكم في لا برودكسيون اكريت كنقترح لكم تشاهدوا هاد لا فيديو اللي غادي نشوفوا من خلالها الشرح ديال ان تكست ارغيومونطاتيف، يعني اش يكون هاد لو تكست ارغيومونطاتيف، الكيفيه ديال الكتابه ديالو، وايضا نقترح لكم واحد المنهجيه اللي تقدروا تخدموا بها هاد لي تكست ديالكم. اولا غادي نشوفوا شنو هو ان تكست ارغيومونطاتيف، وهو واحد النص اللي تتكون من مجموعه من الفقرات، يعني واحد العدد معين ديال الفقرات اللي كنحاولوا فيه نبينوا الراي ديالنا ولا نعطيو الراي ديالنا يعني بخصوص واحد الفكره معينه. وفي هاد التكست هذا كنحاولوا دائما نقنعوا هذاك القارئ بواحد الطريقه اللي هي استعمال البراهين اولا لي زارغومون. غنشوفوا دابا شنو هو العناصر اللي خاص تكون منها هذا النص ديالنا. اولا المقدمه اللي كنقوموا فيها بتقديم الاشكاليه دون طرح او دون طرح الاسئله، وانا كنقترح دائما ما يكونوش الاسئله في هذه المقدمه. علاش؟ حيت ملي يكون واحد السؤال او لا جوج الاسئله ولا ثلاث الاسئله خاص يكون دائما الجواب ديالهم في لو ديفلوبمون. يعني ما خصكش تعطينا واحد لا كيسيون او لا جوج لا كيسيون في المقدمه ولكن انت ما مجاوبش عليهم في العرض اي في لو ديفلوبمون. خصنا ايضا نتجنبوا نعطيو التعريف ديال هذيك الظاهره. كنا كنهضروا مثلا على لا غير، او لا كنهضروا مثلا على لو طرافاي دو لا فام، او لا نيمبورت كيل فينومين. ما خصناش نعرفوا هاد الظاهره هذه او لا نطرقوا المحاور ديالها في المقدمه. من بعد غادي ندوزو لو ديفلوبمون. في لو ديفلوبمون كنقدموا هذوك البراهين اللي غادي نحاولوا من خلالهم نقنعوا هذاك القارئ بالوجهه ديال النظر ديالنا، يعني بالفكره اللي كنعتقدوا احنا. في الخاتمه كنقوموا غالبا بابداء الراي يعني بطريقه واضحه. من بعد غادي نشوفوا ايضا بلي الشكل يعني لا فورم ديال هاد الخدمه اللي بينا نعطيو راه كيلعب دور كبير في هذيك النقطه اللي كناخذو. يعني بغض النظر على المحتوى، اول حاجه كيشوفها المصحح هو الشكل. كيشوف في هذه الخدمه و كتعطي واحد الانطباع اللي يقدر يكون مزيان او لا ما مزيانش، وهذا الانطباع هو تيخليه يحط النقطه مزيانه او لا ما مزياناش. علاش؟ حيت كيعطي واحد الجماليه للنص وكيساهم في الحصول قلنا على نقطه جيده. اشنو هما الحويجات اللي كيساهموا قلنا في هذا الجمال ديال النص او الحويجات اللي خصنا نرد لهم البال في لا فورم ديال الخدمه ديالنا؟ اولا بدء الفقرات بلا لينيا. لا لينيا يعني غادي نبداو نخلي واحد شويه ديال الفراغ ملي غادي نكونوا بادين فقره جديده، يعني ما بين الحرف الاول والبدايه ديال السطر خاص يكون واحد الفراغ ديال واحد المقدار ديال 2 مربعات. ايضا خصنا نبداو الجمل ديالنا بالحرف كبير يعني لا ماجيسكول. مثلا بغيت نكتب باغ اكزومبل جو، غنبدا بجو جي او، خاص جي تكون بلا ماجيسكول. هنا غادي نشوفوا من بعد واحد ليكزامبل غنبين فيه هادشي هذا. خصنا ايضا نحترموا علامات الترقيم، لا بونكتواسيون، الفاصله، جوج النقاط، النقطه، يعني في كل بلاصه خصنا نحطوا العلامه المناسبه. هنا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. الوغ il ne faut pas oublier que la gare. هنا بدينا بلا لينيا، خلينا واحد شويه د الفراغ، عاد بدينا التكست ديالنا ولا هذيك الفقره ديالنا. في لافان ديال هاد الفقره كعندنا واحد النقطه، وماشي دائما غير في لافان ديال الفقره لكن ايضا في لافان ديال لي فراز. غادي نقرا alors il ne faut pas oublier que la guerre ne cause que la misère, la famine, le vagabondage, la pauvreté, virgule تندير لا فيرغول بين هاد لي شوز هادو، حيت هنا كنهضر على اون انيميراسيون. من بعد كنكتبوا اتسيتيرا، و اتسيتيرا خص تكون قدامها ان بوين، وكنكملوا الفراز ديالنا puisque il ne résulte qu'un grand nombre de blessés, virgule, de morts et de perdus. هنا نقطة. علاش؟ حيت كملنا الفكرة ديالنا، كملنا الجملة ديالنا. وعاوتاني ملي غنكتبوا نبداو جملة جديدة خص تبدا بلا ماجيسكول اون
كتبنا اون بلا ماجيسكول. يعني كيف ما قلنا غادي نعاودوا بزاف الحويجات اللي كنا خصنا نردهم البال. لا لينيا لا ماجيسكول في البدايه ديال الجمل، وايضا علامات الترقيم. غادي نشوفوا الان واحد المثال بسيط لمنهجيه ديال الكتابه. هنا في الانتروداكسيون نقدر نكتبوا على هذا الشكل هذا، نبداو بهذا الشكل. دوبوي ان سيغتان طون، يعني منذ زمن معين. لو موند، الا كنا اصلا ما حاصرينش حنا هذا الموضوع هذا في واحد المكان معين، ولكن كنهضروا عليه بصفه عامه، نقدروا نكتبوا هنا لو موند. ولكننا كنهضروا على المغرب، يعني واحد الظاهره اللي كنهضروا عليها هي في المغرب، خصنا نكتبوا لو ماروك بلاص لو موند. alors le monde او لا لو ماروك او لا نكتبوا ميم نوتر سوسيتي، يعني المجتمع ديالنا كونيسي اي كوني جوسكا مانتنون، كان تيعرف وباقي كيعرف لحد الان لو فينومين دو او لا لو بروبليم دو، يعني الظاهره ديال او لا المشكل ديال. هنا كتبت لكم بين قوسين اسم الظاهره، يعني انت كتب لي هذيك الظاهره اللي كتهضر عليها بالضبط. مثال اخر ديال الانتروداكسيون، يعني الانتروداكسيون نقدر نكتبوها بطريقه اخرى. نبدا depuis un certain temps virgule beaucoup de personnes. ايوا ما نكتب لو موند ولا هذا، نكتبوا beaucoup de personnes، يعني مجموعه من الاشخاص او لا beaucoup de jeunes. الا كنا هما طلبوا مني في لا كونسين نحدد بالضبط لي جون، يعني كنهضر على واحد الظاهره عند لي جون، يعني عند الشباب، خصني نكتب beaucoup de jeunes. ديز يعني كيقولوا سلاش بونس كو، وكيعتقدوا بان. وهنا واحد الفكره درتها بين قوسين هنا، مثلا que pour vivre en bonheur il faut être riche. باش نعيشوا في سعاده خاصنا نكونوا اغنياء، ولا خاص يكون عندنا الفلوس. غندوزو دابا لو ديفلوبمون. كنقترح عليكم ما تفوتوش فيه جوج ديال الفقرات، غادي يكون لا احسن تكتبوا فيه فقرتين يعني في العرض. alors il faut d'abord rappeler slash، يعني اولا تكتب connaître اولا savoir que. alors يعني تقدر تكتب il faut d'abord rappeler que ou la connaître que ou la savoir que l'origine de ce phénomène est. خصنا اولا نتفكروا اولا نتذكروا اولا نعرفوا باللي المصدر ديال هذه الظاهره هو، وتما بلاصه النقاط تكتب لنا اشنو هو المصدر ديال هذا المشكل. alors puisque c'est، بحيث ان، هنا بين قوسين كنقترح يعني افكار نقدروا نحطوهم هنا. مثلا puisque c'est la pauvreté، يعني الفقر او l'inconscience، يعني الجهل، يعني غياب الوعي، سلاش يعني نقاط اخرين نقدر نعطي نقترح تمايا حوايج اخرى هنا كي بوس لي جون، يعني هاد الحويجات هادو اللي يقدر يكونوا كيدفعوا الاشخاص الناس او لا لي جون ا كيتي باغ اكزومبل لور بيي، يعني كتدفع الشباب ولا الناس باش انهم يهاجروا او يخليو بلاد ديالهم. سلاش يعني فكره واحده اخرى او لا تتخليهم يفكروا في الانتحار، يعني بونسي ا سو سويسيد. هنا في الفقره الثانيه نقدروا نكتبوا il faut insister sur le fait que، خصنا نركزوا على هذه المساله ولا انسيستيو على هذه المساله ديال ان مثلا واحد الموضوع معين مالتريتي لي بون، يعني نتعاملوا مع الخادمات البيوت بسوء، est une sorte d'esclavage، هي من انواع العبوديه. احنا عارفين ديجا سكو العبوديه راه داخله في يعني من بين المواضيع اللي كاينه واللي طرقت لها الروايه ديال كانديد. او عاوتاني il faut insister sur le fait que l'argent ne peut pas toujours résoudre nos problèmes، بلا الفلوس ما كتحلش لنا دائما المشاكل ديالنا، puisque بحيث ان il ne peut pas faire revivre les morts، ou بحيث ان ما يقدرش يعاود يرجع لنا هذوك الناس اللي ماتوا، او لا تكمل مثلا الحويجات اللي ما يقدرش يديروهم المال. هنا في لا كونكلوزيون الخاتمه نقدر بكل بساطه نعطي لو بوين دو جو ديالي. غادي نبدا مثلا بيرسونيلمون او لا فينالمون واخيرا، يعني نقدر نبدا بشخصيا او لا واخيرا. جو فوا كو او لا جو بونس كو، يعني كيبان ليا او لا اظن ان مثلا هنا واحد الفكره معينه. لا فام ا ان رول تري امبورطون، المراه عندها واحد الدور مهم دون نوتر سوسيتي، يعني في المجتمع ديالنا. و سون زيل لا في سيغي سي ديفيسيل، وبدونها يقدر تكون الحياه صعيبه.
هنا دائما الافكار اللي تعطيت بين قوسين هادو غير امثله اقترحتهم يعني، وغالبا عندهم نيت علاقه بالمواضيع اللي كتجي في هاد لي 3 غومون. نقدر نعطيو ايضا واحد المثال واحد اخر من غير هذا، اما بروبر اوبينيون يعني حسب وجهة نظري الخاصه. je vois que كنشوف بلي il faut sensibiliser les gens au risque de ce phénomène pour mettre fin à tous ces aspects. انا من خلال وجهة النظر ديال الخاصه كيبان لي بلي خاصنا يعني نسونسيبيليزيو، يعني نقوموا بتحسيس ديال الناس ونوعيوهم بمخاطر ديال هذا الفينومين باش نحدوا من هذه المظاهر. حتى لهنا غادي يكونوا اصدقائي وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو. كنقترح لكم تنضموا لنا المجموعه ديالنا على الواتساب باش تستافدوا من الدروس اللي كنقدم. النمره غتلقاوها في صندوق الوصف. وما تنساوش تابوناو في هاد لاشين مول فرونسي باش يوصلكم لي فيديوهات جداد.